لازلت شيعيا على دين جدتي، لازلت شيعيا على دين جدتي. ذيك اللابسة العصابة ومدقات، اللي كانت عالمة بحب علي على الفطرة، اللي تسند روحها بيا علي من تقوم، وصلت مرحلة تشوف بعلي القدرة، طينتها حلال وحب علي شقد ماي، طين وماي طبعا تكبر البذرة. واسأل جدتي تحبين ابو الحسنين؟ ايش يعني لك الزلمة اللي بالنجف قبل؟ اي جدة اسأل جدتي تحبين ابو الحسنين؟ ايش يعني لك الزلمة اللي بالنجف قبره؟ وقالت لي الهوى البرية ثلاث حروف، الهوى ما شمه لو ما زاير الحضرة. يا جدة وداحتك لو ما علي تيهون، علي الأول بكلهن ابحث واقرأ، علي مخلي القمر يطلع بنص الليل، علي من نور وجهه صارت القمرة، علي لو رفع جفه يلوح سابع غيم، علي حاسب الغيم شقد مطر عمره، علي رد الشمس بس ما يرد مسكين، علي الطب يمن توضام اليسرى، علي رد الشمس بس ما يرد محتاج، علي ينطب يمن توضام اليسرى، علي قبل السما والقاع، مو بس هاي، علي مخلوق من كان البشر فكرة، علي نفس النبي مو أنا، هو يقول علي الله ومحمد يعرف بقدره، علي ساكن بقلب النجف دربه بعيد، علي دقات قلب الوادم الفقرة، علي ساكن بقلب النجف دربه بعيد، علي دقات قلب الوادم الفقرة، قلبي وحايط الكعبة علي مفطور، شال هموم ما حد شالها بصدره، نكروه تعبوه وادم عقلها حجار، تركض على الفحم ما شايفة الدرة، جد عقولهم طالعها ويا الباب، ترى عقول البشر هم كل من وسعره، نيتهم خبيثة وعلي شجرة خير، ورغم كل شو بقت تنطيهم الشجرة. ووصتنا علي ينكتب بين أقواس، لأن حيدر كبير وما حد بكبره، لأن حيدر كبير وما حد بكبره، وأنا لازلت شيعيا على دين جدتي، وأنا لازلت شيعيا على دين جدتي.